لها قصيدة تشتتها، ربي يجيب لها لقيه وشتها. ويا رسول الله، ويا شي رفدوا لي فاتحه، ويا جبت لكم جاه ربي والرسول، وها عباد ربي رفدوا لي فاتحه، ويا ربي ربي طبل عبابي ولا يبلع عليك الباب الخير. روحي روحي فرح روحي، يا اللي يبلع عليك بيبان الخير يا بو شيخي والد، يا والد يجيب لك ولد حرام يتقبك، يا والد يجيب لك الصيدة تشدك، يا والد يجيب لك ولد حرام يتقبك ويقبض عليك قلت ان شاء الله، ولا يجيب لك الصيدة تشدك الرجلين. يا بو شيخي والد يجيب لك الصيدة، يجيب لك لقيه، يجيب لك مصيبه، يجيب لك ولد حرام يعطيك ضربه القيسي، يا اللي تخرجوك ان شاء الله الدود يبقى ياكلك، يحيروا فيك الطبه والعلماء. قولوا امين.